نعطيه 31 الا بغا يبيع. مازال 31 خويا. شحال تبيع هذا؟ مازال شوية. انا شاري. انا من الشلفه راني جيت هنايا باش نشري بها. اهدر اخويا. ايوا وشحال تبيعها لنا؟ قولها لنا. هاي قدامك 404 404 زينة ولد عمي عزيز درج يبيع لك. واو سيدي واه درج يبيع لك. واش قلت له انت الراجل الزين؟ انا هو راه عطى 31 قلت له تكلم. مازال قول له، غير قول له، قول له انت وبيناتكم الخير. مازال انت هو راه المشكل. انا نعطيه 31 ونص، نزيدها 500 لا بغيت. 500,000 كاع ما نبدلكش بها. ايوا قول له شحال نفطرك بها ونعشيك بها. رد عليه شحال يدير. وشحال تبيعها لنا؟ هضر اخويا نسمع من عندك. راه داير ولد عمي. وما خويا راه الله راه اللي كدير يا خويا ربي يسهل. هاي لك كليو فراشه كدير ب 145 دوكا ب 100 و مع 105. يا خويا انا 404 هذه السوق راه مولي. وقلنا انت وشحال تبيعها؟ زيد سام اخويا. راه في 105 قال لك عطي لي السيمانة اللي فاتت قال لك عطاوني 30. بغيت نسقسيك هذه يطيح السوق طيح ولا ما طيحش؟ يا خويا كل واش نقول لك اخويا، كلها هذا سوق، هذا كلها واش يعطي سومته هو رزق على الله سبحانه، ماهوش على العبد. دائما الرزق على الله سبحانه. قاعد يديها غير اللي هواه، كان اللي غير اللي هواها يديها ويعشق فيها، كان اللي يبغي غير يتمنظر فيها، وهذا صحاب الجلفه كاع يبغوها، هذه تاع بيس ونتاع هذه راك عارف راجل. درج شوي، درج خليه نبيعوها لك على المباشر. لا خويا مازال. راه 31 راه 31 ونص. ونص هو شحال قال لك؟ يا خويا مازال قلت له تكلم مازال شوية. زيد له شوية ودي. عينه راه في 35، عينه في 35. مازال يهضر اخويا نسمعوا من عنده هذا صوت. شحال نبيع هو راه سمعت. ما نقدش نقطع له، ما نقدش نقطع. بحالها ب 32 نزيدوا عليه 500، بحالها ب 32. دعي له الربح. 32 ما راهش موطار صح. وراه ضيف راه جاي من الجنة. ما نقدش نقطع له رزقي، هذا رزقي ما نقدش نقطعه له. خويا يتكلم، هو راه شاري على بالي باللي شاري، بصح يزيد يتكلم. هو غيزيد درجه الجلفه، غيزيد درجه السوق. هذا واش يقول السوق هاكتيني. هو هضر تلاك بيناتنا. شحال تبيعها له؟ وضح له غير بين له شوية هكا. يهضر مازال يهضر. تبيعها له ب 35 مربوحه. تبيعها له ب 35. انا عطيتها واحد لقيتها في 30. واه لعبت انا 31 ونص، زادها سي خونا 500 ما دينا 32. ما بغاش يبيع لنا هو حتى شوف. بيع له بيع له بيع له. لا ساعة ساعة حنا normalement درك، حنا normalement اسمع لي، حنا normalement درك كي سمعنا بلي السوق طاح، رانا سمعنا بلي السوق تاع الوطا طاح، هذه normalement درك الا طاح السوق، normalement هذه تعطيها له وتزيدها 30 مليون، وتزيدها 30 مليون، ماشي هي دوك هكا كيما قال طاح السوق، بصح دوك الا مازال عاطيك السومه وما بعتلاش في هذه، ما صاي اسمها واش من سوق طاح، ما طاح السوق، راه مازال تاع القلالين. واخويا واش نقول لك اخويا، سهل له سهل له وبيع له، يطيح سهل له قلين مسكين ربي يسهل له خصاعي والو. مازال شوية زيد دراهم، زيد يدرج اذا هو قد ولا ما قدش ربي يسهل. مازال شوية يهضر نسمع من عند الشارع. هو ما ب 35 بيع له اللوطه 35. يلا الله يربح. لا لا والو غير يتكل على الله. 35 بزاف عليا، 35 بزاف عليا، 35 بزاف عليا، اما 30 32 زيدها 500 بزاف عليا، بزاف.